كم الاخوان، نهاركم مبروك وتحية لجميع المغاربة خارج الوطن وداخل الوطن وتحية للمشاهدين. اليوم الاخوان راه كنتواجدوا في حد المنابه، اقليم مراكش، بتاريخ 2025 شهر 2 في 2. تبارك الله الخير موجود، اللهم بارك، كاين المليح، سلعه تبارك الله بدريه تباعت، الله يسهل على مواليها. المهم الاخوان، كنشكركم دائما على المشاهده، على الكومونتيرات، على اللايك اللي كديروا، واي حاجة كديروها الاخوان راه خير منكم. كنتمنى الاخوان اللي كيتفرج في الفيديو هذا يبارطاجي مع الاخوان ديالكم. نمشيو على بركة الله نشوف الاثمنه ديال السوق. تبارك الله الاخوان، دائما اللهم بارك، حسن على اللهم بارك. الاخوان، هذه جوج جلبات الاخوان، تبارك الله، وحده فيها تقريبا، شحال فيها سلعتكم؟ شحال فيها من راس؟ 42. 42 راس. شحال تباعت السلعة ديالكم؟ ها؟ 66. 66 الاخوان باش تباعت، تبارك الله اللهم بارك، 66 باش خرج هذا الخير هذا. والاخرى الاخوان راه تباعت ب 64 باش تباعت 3200، والاخرى تباعت 3300، اللهم بارك، تبارك الله. السلعة الاخوان ما عاودش الهضره، كاين المليح، كاين الزين. الثمن في هذه البدره الصغيرة فيه الثمن كما قلت لكم الاخوان، تبارك الله اللهم بارك، المليح تبارك الله، السلعة ما نعاودوش الهضرة الاخوان، تبارك الله تبارك الله. تقريبا الاخوان كاين شي 60 راس تقريبا هنا، 60 حتى 70 اللي كاين، تبارك الله اللهم بارك. هذه اخوان راه السلعة كاملة ديال تادله، السلعة تادلاويه الاخوان، وانتم عارفين غير التادله تبارك الله تكون شوية في المليح وحتى في الثمن ديالك تكون زايدة شويه، تبارك اللهم يسر المولاها نطلبوا لك يسير، تبارك الله، الله يسهل على مولاها شي نطلبوا ليه، الله يسهل. غير المراة زينة كتبغي تهلي الاخوان. الله الاخوان اللهم بارك وحسبي على اللهم بارك. اخوان الله يسهل على مولاها، تباع الخير هذا، الله يسهل على مولاها، تبارك الله. بقاو معايا الاخوان تنعرفوا الثمن هذا الخير شحال وشحال تباع، اللهم بارك، تبارك الله. غير المراة مليحة الاخوان، غير مغليظه مليح. متوبه، اللهم بارك. شحال هذا الخير اسم محمد؟ خويا فيها 12 ب 84 وشريناه وبعناه ب 16000 درهم. شحال من 12 خروف، 12 خروف الاخوان ب 84000. لا، 10، 10. 10، 10 ب 284 المشرى. هي وتباع ب 16000 درهم. تبارك الله، 4200 المشرى ديالها تباعت ب 16000 ديال الرباح، هي الغليظة تقريبا ياك؟ هي الغليظة. تبارك الله اللهم بارك. الاخرى ما عرفتش شحال. المهم الاخوة الاخرى راه مخلطه السلعة الاخوان، راه فيها واحد 10 بحدهم، ها هما الاخوان هاد الغلاض هادو تبارك الله، معزولين. ها هما معزولين على الاخوان. وهذيك المليار بحدها الاخوان، الثمن راه ما عرفت، قال لك الدري قال لك الثمن راه ما عرفتش. تبارك الله السلعة الاخوان، اللهم بارك، تبارك الله اللهم بارك. سلعه زوينة صراحة الاخوان، غنم غليظة تبارك الله. والبدري الصغير الاخوان نفس الثمن، ها انتم الاخوان كما كتسمعوا نفس الثمن، كاين البدري الصغير، كاين الحولي الغليظ. اول الاخوان الفرق فين كاين؟ البدري الصغير كيطلع اللي كالها كتبان عليه وكيطلع بالزربه، اما هذا الغليظ هذا راه كيستهلك الماكلة والطلوع ديالو قليل، يعني ما كيطلعش بالزربه الاخوان، اللهم بارك، تبارك الله. الله ييسر للجميع الاخوان، تبارك الله الاخوان، دائما اللهم بارك الاخوان. سلعه مليحة الاخوان تبارك الله. كاين هنا الاخوان حتى ترى بحدهم هاد الغلاط اللي كتشوفوا فيهم الاخوان راه ثمنهم بحدهم، وهاد البدريه الاخوان راه ثمن. بقاو معايا الاخوان تنعرفوا كل حاجة والثمن ديالها الاخوان تبارك الله، ونعرف شحال من راس والمرقد منين تبارك الله. السلام عليكم الاخوان، كي داير لاباس عليك؟ شحال هذا الراس؟ هاد البدريه شحال؟ صومتها ولا شحال؟ الثمن ديالها شحال تباعت؟ 80. 80000 تبارك الله. هذه غير مليحة صراحة الاخوان. مرقده منين هذه؟ عبديه. عبديه تبارك الله الاخوان. هذه 80 باش دازت الاخوان، الله يسهل على مولاها. هذه بالنسبة للثمن ديالها زين تبارك الله اللهم بارك. ها انتم الاخوان شحال فيها من راس؟ هذه البدريه شحال؟ 11 تبارك الله، تقريبا اكثر لا؟ هي تقريبا 12 راس الاخوان تبارك الله. وهاد الغليظة شحال؟ هذيك 92. 92، 92 الاخوان هاد الغلاض هادو تبارك الله. المهم الاخوان الثمن راه كاين كما كتشوفوا، والمليح راه كاين والثمن راه كاين تبارك الله. اليوم سواء الاخوان تباعت شوية السلعة، السلعة البدريه المليحه تباعت، الله يسهل على مواليها. طلبوا لهم دائما، طلبوا لهم التيسير، الله يسهل اخوان، الله يجيب التيسير. هذه عجبتني صراحة هاد الغلميه تبارك الله، الله يسهل على مولاها. الله يا اخوان، اللهم بارك. حوالا ملاح، اللهم بارك الاخوان. مولاهم كيقول 120 وجوج عطاهم فيه 130. تبارك الله، جوج الاخوان عطاهم 130. هذا اللي كيشوف فيا، هذا الاخوان، ومع هذا اللي حاضر راس 130 عطاهم فيهم بجوج، وجملة عطاهم 120 الف. تبارك الله، هادو الاخوان خا كيجيكم الثمن الاخوان، هادو راه كيمشيو بحوله، يعني اللي بغى النعاج الثمن راه كاين الاخوان. راه صراحة راه الثمن راه بزاف والله. درت شي ولدي الخير وصافي. السومه بزاف بالنسبة للدرويش، راه بزاف عليه. بارك الله يا اخوان، اللهم بارك وحسن لها هي تباعت، الله يسهل على مولاها. المهم الاخوان توا تبارك الله السوق راه زين اليوم صراحه، تباعت السلعه، الله يسهل على مولاها. تبارك الله. زريقه، السلام عليكم، كي داير؟ لاباس عليك؟ شحال زاد الخير؟ الله يكبر بك. 72 و500، الله يسهل. تبارك الله السلعة زوينة الاخوان صراحه، تبارك الله. مرقده منين هادي يا زريقه؟ مرقد منين؟ عبده الوالد عندي راف راف. تبارك الله، اللهم بارك. 72 الاخوان و500 بدل الخير هذا. تبارك الله، الله يسهل على الجميع. المهم الاخوان تبارك الله السلعة راه كتخرج، الله يسهل على موليها، واللي دا شي حاجة الله يسهل عليه، والله يجيب ليه التيسير، والله داكشي يتمنى فيه ان شاء الله غيكون خير. تبارك الله. تبارك الله. مليحة صغيرة. لا كاين المليح، لا كاين المليح. تبارك الله، الثمن زين، الثمن زينة وزينه تبارك الله صراحة. بالنسبة للثمن على حساب السوق زينة هذه. تبارك الله الاخوان، اللهم بارك وحسن لي، اللهم بارك. ديال القلعة السلعة الاخوان هذه، اللهم بارك، ديال البلاد. تبارك الله. بقاو معايا تنعرفوا الثمن اليوم. السلعة بدري بدري بزاف داخل اليوم الاخوان. تبارك الله، الله يبارك. بقاو معايا تنعرفوا الثمن. سلعه مليحة تبارك الله، دائما اللهم بارك في المليح. شحال هنا سي محمد؟ عطاونا 54. 54 اللي عاطين هنا الاخوان. تبارك الله، 54. شحال فيها من راس؟ 18 راس فيها، عطاوه 54، 2700 اللي عاطينه. الله يبارك، تبارك الله. كي داير؟ ياك هاني؟ ماشي مشكل. كي داير؟ انت بخير؟ هاني. شحال اللي عطاك هذا الخير؟ اثنين شوية ثلاثة. عطانا واحد 54. الله يسهل. تبارك الله، 54 اخوان، شي اللي كاين. تبارك الله السلعة راه مليحة اخوان. تبارك الله، هذه ديال البلاد هذه ياك؟ هذه البلاد. هاي سرغينيه. تبارك الله. قلعه. سرغينيه. تبارك الله، اللهم بارك. بعث علي النمرة ديالك لو بغى شي واحد. اي مرحبا. الله يسهل. 06 06 78 78 52 52 31 31 96. 96. الله يسر. لا لا تبارك الله، اخوة العبرة ما كاينش شغلهم تبارك الله راه زين. الله يسهل خويا عبد العلي. الله يحفظك خويا، الله يبارك. تبارك الله الاخوان، اللهم بارك. حسن على اللهم بارك الاخوان. تبارك الله، هذه تقريبا ديال البجع ديال الاخوان، تقريبا السلعة النوع هذا ديال البجع اللي كيكون كار ديال الصفر، حتى هي كيكون بحال الصفراء الاخوان ديال البجع. تبارك الله، اللهم بارك، الله يسر. تبارك الله، الثمن الاخوان 84 قال لك تقريبا الثمن الاخوان 84. الله يسهل على مولاها. تبارك الله، كيطلب فيها 84. سير الله يسر الجميع اخوان. السوق دابا شوية بالنسبة للغليظ راه البيع ديالو قليل، اما بالنسبة للبدري اليوم تبارك الله خرج السلعة، الله يسهل على مولاها. تبارك الله اخوان، اللهم بارك وحسن لي على اللهم بارك. تباعت، الله يسهل على مولاها. المهم عاوننا اخوان، خرجنا معاه وطلبنا نصوروا، قال لك خذ راحتك. تبارك الله، سير ولدي قدام سير. تبارك الله، بقاو معنا الاخوان تعرفوا الثمن ديال الخير هذا وشحال داز. الله يسهل على مولاها. حنا غنشارجيو الاخوان، حنا في سبيل الله، انا ما لي حتى شي حاجة غرام هنا الاخوان، ما عندي فيه غير عاونتو في سبيل الله. صور، قال لي صور، خذ راحتك. بقاو معايا الاخوان تنعرفوا الثمن ديال الخير هذا. باقي حنا باقي كنجريو والله لا عاوناه سخفتنا. شحال اس محمد هنا؟ شحال داز الخير؟ 47. شحال من راس فيها؟ 54. 54 راس اخوان، تباعت ب 47 2350 درهم. الله يسهل على مولاها. حنا عاونا في سبيل الله وطلبنا نصور اخوان، راه قال لي خذ راحتك. الله يسهل. الله الاخوان، اللهم بارك. المهم الاخوان هنا في السوق تبارك الله، هنا راه كاين بالنسبة للماعز اللي كيقلب على الماعز، هنا كتدخل السلعة، كتدخل خير الله، اللهم بارك، كتدخل السلعة ديال الماعز. اللي بغى شي حاجة راه يجي لهنا الاخوان، هاد المنابه تبارك الله راه كتدخل السلعة بالنسبة للماعز كيقلب على الماعز، واللي بغى البرقيه حتى هي كتكون هنا. الناس كيسولوا على البرقيه ولا الماعز. السوق اللي معروف بالماعز هو هنا الاخوان. تبارك الله، اللهم بارك. الاخوان كما قلت لكم تبارك الله الخير راه موجود، اللهم بارك. هنا راه معروف كما قلت لكم.